اللهم صل على النبي وآله اللهم صل على النبي وآله صلى الله عليه وسلم تلقين दियो बिस्मिल्लाह ऐत तलकीन कर दो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम اللهم صل على محمد وآل محمد हाय थोड़ा सा पीछे हो जाओ तलकीन चल तमाम हज़रात अंदर चले जाओ खाना खा लो मेरे हज़रात बाहर मेहमान तशरीफ लाए खाना खा सब टेढ़ी रहती है खुदा की तरफ से रहमत होती है यार कुछ اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمد وآل محمد كما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد وصل على جميع الأنبياء والمرسلين اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم اسمعي افهم محمد عباس ابن الليان محمد عباس بن الليان هل أنت على العهد الذي فرضتنا عليه من شهادة أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير وأن محمدا عبده ورسوله وسيد النبيين وخاتم المرسلين وعن عليا أمير المؤمنين اللهم صل على محمد وعن عليا أمير المؤمنين بارك الله طاعته على العالمين أن الحسن والحسين وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والقائم والحجة المهدي صلوات الله عليهم أئمة المؤمنين صلوات الله على محمد وحجج على الخلق أجمعين أئمة هدى أبرارا يا محمد قاسم الله يا ذاك الملكان المقربون الرسولين من عند الله تبارك وتعالى
سألك عن ربك وعن نبيك وعن دينك وعن كتابك وعن قبلتك وعن أئمتك فلا تخف ولا تحزن بجوابهما الله جل جلاله ربي ومحمد صلى الله عليه وسلم والإسلام ديني والقرآن كتابي والكعبة قبلتي وأمير المؤمنين علي بن أبي طالب إمامي والحسن بن علي المجتبى إمامي والحسين بن علي الشهيد من كربلاء إمامي وعلي زين العابدين إمامي ومحمد بن علي الباقر إمامي وجعفر صادق إمامي وموسى الكاذب إمامي وعلي الرضا إمامي ومحمد الجواد إمامي وعلي الحادي إمامي والحسن العسكري إمامي والحجة المنتظر إمامي هؤلاء صلوات الله عليهم أجمعين أئمتي وسادتي وقادتي وشفعائي بهم أتولهم الدائم وتبرك في الدنيا والآخرة ثم إعلام يا محمد القاسم الله يا إن الله تبارك وتعالى نعم الرب إن الله تبارك وتعالى نعم الرب أن محمدا صلى الله عليه وسلم رسول وأمير المؤمنين علي بن أبي طالب ولاد الأئمة أحد عشر نعم الأئمة صلى الله عليه وسلم وأن ما جاء بمحمد صلى الله عليه وسلم حقا وأن الموت حقا سؤال منكر ونكير في القبر حقا والبعث حق والنشور حق والصراط حق والميزان حق وتطاير الكتب حقا والجنة حقا والنار حقا وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور وفحمد محمد عباس بن الله سبقك الله بقول الثابت بشهادة أن لا إله إلا الله في الدنيا والآخرة هداك الله إلى صراط مستقيم عرف الله بينك وبين أوليائك بمستقر من رحمته اللهم جاء في الأرض عن جنبه واسعد بروحه إليك نجي منك برهانا اللهم وفق اللهم إن هذا عبدك وابن عبدك نازل بك وأنت خير المنزول اللهم إنا لا نعلم إلا خيرا وأنت أعلم به منا اللهم إن كان مسرا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عنه وأشر مع النبي بحق محمد وآل محمد اللهم اجعل في عليين اللهم اجعل مع الحسين مع شهداء كربلاء بحق شهداء كربلاء بالحق الحسين وبالحق الفضل العباس پروردگار تجھے اپنی وحدانیت کا واسطہ تجھے اپنا وحدہ لا شریک ہونے کا واسطہ پروردگار ان کے کبیرہ و صغیرہ گناہ معاف فرما پروردگار کے واجبات سے نظر کرم فرما ان کے مکروہات اور جو بھی گناہ ہے میرے اللہ کبیرہ و صغیرہ معاف فرما میرے اللہ ان کی مستحبات عبادات مصائب فضائل ساری عزاداریاں اور ذکر اہل بیت اور ذکر خدا اپنی بارگاہ میں قبول فرما پروردگار اس کو ان کو جنت میں اعلی مقام عطا فرما زیارت معصوم علیہ السلام نصیب فرما میرے اللہ ان کے ورثوں پر صبر جمیل عطا فرما جتنے مومنین حاضر ہوئے میرے مالک ان سب کو خیر و عافیت سے اپنے منزلوں پر پہنچا ان کے مرحومین کی بخشش فرما خصوصاً محمد عباس صاحب والعلین میں جگہ عطا فرما میرے اللہ ان کو آل محمد و آل محمد کی شفاء نصیب فرما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وعذاب الحشر وعذاب الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن إياك نعبد وأنت غير المغضوب عليهم ولا الضالين
चौसा अकॉर्ड तो करिए वाश वाश करते रहे मैं तो अस्पताल बहता रहा मैं ना बहुत आपको याद आ बंद करना काफ़ी करना चाहिए बहुत करीब है मैं